السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين غليزان. اليوم إن شاء الله غادي نحطوا ملخص بروجي 2 للسنة أولى متوسط، لأنه الفروض يعني السنة أولى متوسط راهم يديروا في الفروض. ماذا بيا نحط هذا الملخص باش يفيدهم، وإن شاء الله تلقاو رابط التحميل في صندوق الوصف ونحطه تاني في المنتدى إن شاء الله. دونك نبداو على بركة الله. Alors la reformulation. La reformulation, j'utilise autrement dit ou c'est-à-dire. من يقول لي une reformulation, ça veut dire فيها نلقى كلمة autrement dit ولا c'est-à-dire، وبالعربية اللي هي بمعنى آخر. بمعنى آخر، d'accord؟ نعطي كلمة ونقول بمعنى آخر، نشرح pour expliquer، باش نشرح كلمة نعطي المعنى الآخر تاعها بعبارة أو بكلمة. دونك نستعمل autrement dit ولا c'est-à-dire. نديرو مثال: le petit écran autrement dit la télévision. الشاشة الصغيرة بمعنى آخر التلفاز. هادي كاع هادي autrement dit la télévision هاد la phrase نعيطولها une reformulation. لو كان يقول لي relève du texte une reformulation نجبد له هادي le petit écran autrement dit la télévision. ماشي نكتب غير autrement dit وحدها، نو، نكتب كاع هاد الجملة داخلة معاها autrement dit اللي هي reformulation. ولا le téléphone portable c'est-à-dire le mobile. le téléphone portable بمعنى آخر le mobile. donc هادي كاع c'est une reformulation. عندنا la définition اللي قريناها من قبل. واش الفرق بينها وبين reformulation؟ la définition نستعملو le verbe être. نعطو مثال: l'internet est le réseau informatique. ولا نلقى سي، نلقى اي ولا سون في البلوريال، نلقى سي un dispositif mécatronique. donc la définition أغلبية الوقت نلقاها في الفقرة الأولى، الجملة الأولى الجملة الثانية نلقاو la définition. بصح la reformulation ننجم نلقاها في الفقرة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة. داكوغ، راني نقول لا ديفينيسيون اغلبيه الوقت ماشي دائما، اغلبيه الوقت نلقاها في الفقره الاولى. لا ريفورمولاسيون تاع اوترومون دي ولا سيتادير ننجم نلقاها في اي مكان في النص تاعي. نفوتو للدرس الثاني. الدرس الثاني هو ليكسبرسيون دو لا كوز، السبب. هذا ليكسبرسيون دو لا كوز عندنا لا فراز سامبل وعندنا لا فراز كومبلكس. في لا فراز سامبل الجمله البسيطه نلقى باش نعرف لا كوز نلقى غراس ا ولا ا كوز دو، غراس ا ولا ا كوز دو. نعطو مثال: جي ريوسي غراس ا مي بارون. هذه غراس ا هي ايجابيه لانه نقول بفضلي، نجحت بفضل والدي، غراس ا. d'accord. و à cause de هو السلبي بسبب، je ne suis pas sorti à cause de la pluie، ما خرجت بسبب الأمطار. d'accord. donc كي نلقى جملة فيها grâce à ولا à cause de هذه c'est l'expression de la cause. يقول لي la nature، quelle est la nature؟ نقول groupe prépositionnel de cause. groupe prépositionnel de cause، هذه la nature تاع la cause كي نلقى grâce à ولا à cause de. في لا فراز كومبلكس الجملة المركبة نلقى كار ولا بارسكو، نلقى كار ولا بارسكو في الجملة المركبة. بصح لو كان يقول لي لا ناتور دو لا كوز مع كار هي بروبوزيسيون انديبوندونت. نعطي مثال: جو سويز ان روتار كار ما فواتور ايت ان بان. لو كان نشوفو هنا نلقى سوجي جو، الجملة الثانية ما فواتور سوجي. الفعل هنايا اتر وهنا اتر، بصح هنا سوي وهنا اي، يعني عندنا جملتين وربطناهم بالحرف بلا بريبوزيسيون كار. دونك هنايا لا كوز هي كاع كار ما فواتور ايت ان بان. بصح لو كان يقول لي لا ناتور دو لا كوز نقول بروبوزيسيون انديبوندون دو كوز. في غراس ا و ا كوز دو قلنا جروب بريبوزيسيونيل دو كوز، هنا بروبوزيسيون انديبوندون دو كوز. باسكو نلقى je ne suis pas venu parce que j'étais malade. هنايا la nature c'est une proposition subordonnée. d'accord. donc parce que j'étais malade هو السبب، c'est la cause. بصح لو كان تقول لي quelle est la nature grammaticale de cette cause نقول proposition subordonnée de cause. d'accord. هنايا عندنا grâce à cause de
وعندنا كار وعندنا باسكو. هادو ربعه كي نشوفهم الجمله اللي نلقاهم فيها نقول هذه سي ليكسبرسيون دو لا كوز. قلنا لا ناتور، لا ناتور عندنا جروب بريبوزيسيونيل دو كوز مع grâce à ou à cause de. قلنا proposition indépendante مع car ومع parce que قلنا proposition subordonnée. D'accord. ينجم يقول لي relève du texte expression de cause ولا هو يعطيني جملة كيما هذه فيها car ولا يعطيني جملة فيها parce que ويقول لي remplace l'articulateur de cause اللي هو car ولا parce que par un autre du même sens بآخر عنده نفس المعنى. أنا إلا عطاني كار ندير باسكو وإلا عطاني باسكو ندير كار. مي إلا قال لي عطاني غراس أ يقول لي يعطيني اون فراز وفيها لا كوز كيما هاد لا فراز باغ اكزومبل ولا ويقول لي كومبليت ولا رومبلاس لارتيكولاتور بغا غراس أ ولا باسكو ولا لازم نقرا الجمله ونفهم المعنى تاعها. لانه كار وباسكو المعنى تاعهم هو لان بصح غراس ا معنى تاعها بفضلي واكوز بسببي. دونك لازم نعرف باش نحط الا عطاني باغ اكزومبل غراس ا وباسكو نقرا الجمله ونشوف اسكو المعنى راه يقول بفضلي ولا لان. داكوغ. دونك قلنا الا قال لك رومبلاس لارتيكولاتور الا عطاني كار جو لو رومبلاس باغ باسكو وإلا عطاني باسكو ندير كار. بصح إلا عطاني غراس أ ما نقدرش ندير أكوز دو. أتونسيون باردون هو ما يعطيلكش هادي أكوز دو مع غراس أ ما يعطيها لكش يعطيك باسكو مع كار. داكوغ. دونك نعاودو ليكسبرسيون دو لا كوز نلقاو في لا فراز سامبل غراس أ et à cause de. La nature من يقولي la nature grammaticale نقول gros prépositionnel de cause. وعندي في لا فراز كومبلكس عندي كار وعندي parce que. La nature grammaticale تاع كار نقول proposition indépendante و parce que نقول proposition subordonnée. إلا عطاني كار ندير في بلاصتها parce que وإلا عطاني parce que ندير كار. très bien. نشوفوا الدرس اللي بعده. هنا الدرس اللي بعده l'expression de la conséquence. La conséquence النتيجة عندنا نلقاو par conséquent ونلقاو donc. par conséquent donc كي نشوف هادو زوج نعرف باللي هادي c'est l'expression de la conséquence. كاين سؤال يقول لي quel est le rapport exprimé dans la phrase. إلا عطاني تاع لا كوز نقول لو رابور اكسبريمي سي لا كوز. إلا لقيت كار ولا باسكو ولا غراس ا ولا اكوز دو. إلا لقيت باغ كونسيكون ولا دونك نقول لو رابور اكسبريمي سي لا كونسيكونس. نعاود quel est le rapport exprimé dans la phrase. Le rapport exprimé la cause ou la conséquence ou le but. Très bien. Donc, نلقى par conséquent ou donc on dit le rapport exprimé c'est la conséquence. نعطو مثال les usines dégagent des feux par conséquent ils polluent l'air. قلنا المصانع تخرج دخان النتيجة تاعو أنه يلوث الهواء. Donc هذه proposition indépendante de conséquence. هنا il est non-voyant. هذا ما راش يعني non voyant لا ما نقولوش اعمى نقولوا يعني لا يرى. donc il ne peut pas le voir. اذا لا يستطيع ان يراه. هنا اذا donc هذه ثاني proposition indépendante de conséquence. donc هنا l'expression de la conséquence نلقى par conséquent ولا donc. يقول لي quel est le rapport exprimé كي نلقى هادو نقول la conséquence. إلا قال لي quelle est la nature grammaticale نقول proposition indépendante de conséquence. Très bien. نروحو نشوفو اللي بعدها. عندنا l'expression de but اللي هو الهدف. الهدف le but قريناه في السانكيام année. Donc on peut exprimer le but à l'aide de pour plus groupe nominal. Attention, pour موراها groupe nominal. Par exemple, je travaille pour la gloire. La gloire c'est un groupe nominal. لماذا أعمل? Pourquoi travaille-je pour la gloire. la gloire يعني donc يعني المجد. d'accord. أعمل لأكسب يعني المجد. pourquoi لسبب. هنايا دونك هذا سي لو بوت لهدف ماشي سبب. الهدف تاع أنني أعمل هو المجد. دونك هنا شرقنا لقينا pour la gloire. هذه pour la gloire هي l'expression de but. pour la gloire c'est l'expression de but. راه بعدها un groupe nominal. pour بعدها groupe nominal. ولا ننجم نلقى pour
ولا afin de ولا dans le but de. هذه اللي قريناها في السنة الخامسة. واش بعدها جروب انفينيتيف، يعني الفعل إلا كان بعدها فعل يكون فعل في الانفينيتيف يعني بدون تصريف. كيما هنا il faut planter des arbres les arbres pour éviter la déforestation. دونك علاش لازم نزرع الأشجار؟ لهدف أنني نتفادى التصحر. داكوغ. دونك هذه pour واش راه بعدها؟ راه بعدها ان فيرب à l'infinitif راه يكمل بالER يعني بدون تصريف. دونك لو بوت كيفاش نعرفه؟ نعرفه pour وبعده جروب نومينال كيما pour la gloire. جروب نومينال يعني جملة اسمية أو اسم معرف. ولا نلقى pour afin de dans le but de بصح بعدهم verbe à l'infinitif. كي نصيبهم نقول pour éviter la déforestation guerre. هذه c'est l'expression de but. Donc, on a pour groupe nominal, pour afin de dans le but groupe infinitif. On a pour la gloire, c'est le but. Afin de réussir, c'est le but. D'accord? On dit pour on dit اللي بعدها afin de وندي اللي بعدها ماشي نديري pour ولا afin de ولا كاغي وحدها ونقول هذه لا كوز ولا كونسيكونس ولا نو توت لا فراز كل الجمله. نشوفوا الدرس اللي بعده. الدرس اللي بعده اللي هو passé composé exprime une action achevée dans le passé. يعني غادي نهضروا على حركه او فعل درناه في الماضي والحركه هذه كملت achevé يعني terminé خلاص كملنا. دروك نروحو نشوفوا la formation du passé composé. Le passé composé هو l'auxiliaire être ou avoir au présent de l'indicatif plus le participe passé du verbe. الفيرب اللي يعطوه لي باش نديرها في الباسي كومبوزي نديرلو لو بارتيسيب باسي. واش هو لو بارتيسيب باسي؟ نتوما قريتو فيرب دو بروميي جروب اي دوزيام جروب. دونك الا كان فيرب او ار نديرلو اي مثل مارشي سي ان فيرب دو بروميي جروب. البارتيسيب باسي مارشي افيك اي اي. Par exemple, il a le deuxième groupe IR, participe passé I, qui m'a finir, il voulait fini. Très bien. Donc, on a dit, le passé composé هو être ou avoir plus le participe passé. Ça, nous réaliser notre projet. Nous avons réalisé. Donc, voilà, avoir au présent plus le participe passé. لو كان ندير غير nous avons وحدها اللي هو بريزون تاع افوار. لو كان ندير غير رياليزي وحدها هنا حطيت غير البارتيسيب باسي. لازم الكلمتين مع بعض باش نقول باللي درت لو فيرب رياليزي او باسي كومبوزي. دونك افون رياليزي هو لو باسي كومبوزي تاع لو فيرب رياليزي. دروك تقولوا لي مدام قلتي être او افوار. être او افوار او بريزون وهنا استعملتي افوار. كيفاش درتي؟ نروحوا نشوفوا وين نستعملوا être وين نستعملوا افوار. لي فيرب اللي نستعملهم مع être tout simplement عندنا قائمه. بصح نتوما في هذا المستوى سنه اولى متوسط قريتوا لي فيرب دو بروميي جروب دوزيام جروب. انا ندي غير الافعال اللي نسحقها صح. انا غادي نقول لكم هذه القائمه عندنا aller monter aller هو ذهب monter صعد rester بقي tomber سقط rentrer دخل entrer دخل يدخل descendre ينزل naître ولد arriver وصل venir جاء sortir خرج retourner رجع mourir توفي revenir رجع من جديد passer يعني يفوت على حاجه. دروك هاد الافعال انا ما نقدرش نحفظها كاع. الا تقدروا تحفظوها ماذا بينا. كي تشوف واحد من هذه الافعال بين قوسين ويقول لك ديره في الباسي كومبوزي مباشره نستعمل معاه لوكسيليير être بلس لو بارتيسيب باسي. ما لقيتش فعل داخل في هذه القائمه ندير معاه avoir بلس بارتيسيب باسي. بغيتو تحفظوا غير لي فيرب دو بروميي جروب باسكو هنا عندنا بروميي جروب وعندنا تروازيام جروب. دونك بغيتو تحفظوا غير لي فيرب دو بروميي جروب ديروا ها هو لا مونتي rester tomber rentrer entrer arriver retourner passer. هادو الافعال تاع بروميي جروب اللي نستعملوا معاهم être. avoir وين تنديره؟ كي نشوف فعل دو دوزيام جروب ديريكتومون ندير معاه avoir. ولا فعل باغ اكزومبل دو بروميي جروب كيما مونجي بصح مونجي ما راش داخل في هذه القائمه. دونك ما نديرش معاه être ندير avoir. ولا لي فيرب دو دوزيام جروب نعاودو عندنا قائمه ندير معاها être. اللي خارج القائمه كيما مونجي شيرشي جوي نديرهم مع افوار. ولي فيرب دو دوزيام جروب كاملين نديرهم مع افوار. نعطو مثال
je restais à la maison. Rester راه داخل في القائمة تاع être. Donc je suis resté. D'accord? Manger, c'est un verbe du premier groupe بصح ماشي داخل في القائمة. Donc نديره avoir. Il a mangé. Avoir plus le participe passé. Finir, c'est un verbe du deuxième groupe. Donc tu ندير directement معاه avoir. Tu as fini. Donc avoir au présent plus le participe passé. Bien sûr, لازم نكونوا حافظين être et avoir au présent. D'accord? Maintenant, عندنا حاجة أخرى اللي هي l'accord du participe passé. كيفاش ندير باش نaccorder le participe passé؟ دوك نشوفوا. Le participe passé إلا استعملنا الفعل اللي عطاهولي كيما rester ولا aller ولا اللي هو verbe يستعملوا معاه être. Il استعملت être plus le participe passé. Le participe passé s'accorde avec le sujet en genre et en nombre. Genre يعني masculin féminin, nombre يعني pluriel singulier. نفهموا بالمثال أحسن. monter داخل في القائمة. ها هو هنا حوسوا عليه ها هو monter. donc لازم نستعمل être plus participe passé. donc قلنا il est monté. هنايا monter ها هو لا le participe passé. puisque استعملنا être لازم monter يروح يشوف le sujet. le sujet راه masculin singulier مفرد مذكر هنا ما عندي ما نزيد. donc le participe passé يحبس عند ايه. داكوغ نروحوا نفس المثال بصح بدلنا السوجي رجعناه فيمينا. elle est montée. هنا montée يروح يشوف السوجي. علاه يروح يشوف السوجي باسكو عندي اي. دائما قلت لكم كي يكون عندي اي لازم بارتيسيباسي يشوف السوجي. بويسك هذا السوجي راه فيمينا سينغولير يزيد الاو تاع الفيمينا. elle est montée. نزيدو ils sont montés. هنايا عندنا être. donc participe passé يروح يشوف السوجي. il avec s donc masculin pluriel. واش يزيد هنا يزيد الاس تاع البلوريال ما عندناش الفيمينا et s. elles sont montées. هنا بدلناه ولا فيمينا بلوريال puisque عندي être البارتيسيب دائما نكتب البارتيسيب باسي نحبس عند الاي ولا اي ومن بعد نروح نشوف نقول عندي être. دونك هذا يشوف هذا راه فيمينا يزيد الاو وراه بلوريال يزيد اس. دونك الا كان فيمينا سينغولير يزيد او. إلا كان بلوريال ماسكولين يزيد اس. وإلا كان فيمينا بلوريال يزيد او اس. دونك نعاودو كي نستعمل كي الفعل تاعي نصيب باللي ندير معاه اتر بلوس البارتيسيب باسي نكتب البارتيسيب باسي تاعي قلنا او ار رجعه اي ولا اي ار رجعه اي بصح نروح نشوف السوجي. إلا كان فيمينا نزيد الاو. إلا كان بلوريال نزيد الاس. وإلا كان فيمينا بلوريال نزيد او اس. نزيدو هنا إلا استعملنا avoir. بصح في avoir عندنا حالتين. si le complément d'objet direct est placé après le verbe ça veut dire عندنا جملة normale sujet verbe complément. le complément راه بعد الفعل. هنا le participe passé تاعي ne s'accorde jamais. donc هنا le participe passé تاعي نكمل في الاي ولا في الاي. نروحو نديرو مثال. il avec s on partager نستعملو معاها avoir. puisque استعملنا avoir دونك هنايا لو بارتيسيب باسي يحبس عند الاي ما يروحش يشوف السوجي ويزيد اس ولا باسكو افوار يمنعه. كي يكون افوار هذا افوار ديروه كلي حاجز بين السوجي والبارتيسيب باسي يبقى يحبس في الاي. دونك ils ont partagé les jouets. صح. الحاله الثانيه الى لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي بلاسي دوفون لو فيرب. تقولوا لي حنا نعرفوا دائما بعد الفعل. هنايا نفهموا باللي الكومبليمون دوبجي ديريكت ينجم يكون قبل الفعل. كيفاش؟ دونك الا كان قبل الفعل لو بارتيسيب باسي ساكورد يرتبط اون جور اي اون نومبر بصح ماشي مع السوجي مع لو كومبليمون دوبجي ديريكت. نروحوا نشوفوا مثال. لي ديشي كو واش نلقى كو لي زوزين اون جوتي. هي الجمله تاعي في الاصل هي لي زوزين المصانع اون جوتي لي ديشي رماو الاوساخ بصح انا بدلتها درت لي ديشي كو نلقى كو لي ديشي هذا الكومبليمون تاعي رجع هنا لي ديشي كو لي زوزين وراه الفعل راه مع التالي يعني الفعل راه قبلوا لو كومبليمون دوبجي ديريكت. كي يكون كيما هاك البارتيسيب باسي كي نكتبه ندير جوتي اللي هي او ار رجعتها اي ومن بعد نروح نشوف هذا لو كومبليمون كيفاش داير. لي ديشي بلوريال نزيد الاس تاع البلوريال. دونك من يكون الكومبليمون قبل الفعل
وكاين كو هذا البارتيسيب باسي يروح يشوف هذا لو كومبليمون كيفاش راه داير. صبنا اس ندير اس، صبنا فيمينان ندير او، صبنا فيمينان بلوريال ندير او اس. نزيدو مثال اخر. جي تروفي ما تابلت جو لي رونجي. حنا في الخامسه قرينا بان الكومبليمون دوبجي ديريكت ينجم يكون قبل الفعل باش رومبلاسوه بالبرونون كومبليمون اللي هما لو لا الابوستروف لي. هنا جي تروفي ما تابلت جمله بسيطه، هنايا الكومبليمون راه بعد الفعل دونك هنايا ما نربطش صح. بصح من بعد جو لي رونجي، شكون هي ال هذه؟ شكون هي؟ لا تابلت. دونك هذا كومبليمون دوبجي ديريكت رجعته قبل الفعل اي رونجي، قبل الفعل ورومبلاسيته ب ال ابوستروف. دونك ال ابوستروف ما راش بعدها اسم، راه بعدها افوار والبارتيسيباسيون راه بعدها الفعل. دونك هذا كي يكون ال ابوستروف ولا لو ولا لا ولا لي وبعدهم الفعل نعرف باللي هذا يغومبلاس لو كومبليمون دوبجي ديريكت. دونك لا تابلت فيمينا، دونك هذا البارتيسيب باسي يرتبط مع ال ابوستروف اللي هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت لا تابلت. دونك لا تابلت فيمينا زدنا الاو تاع الفيمينا. دونك الكومبليمون دوبجي ديريكت باش يكون قبل الفعل يكون قبل بعده كو والفعل يكون هنا، نروح البارتيسيباسي نلقاه معاه، ولا يكون نلقى لو ولا لا ولا ال ابوستروف ولا لي وبعدها الفعل. هنا نعرف باللي هذه هي الكومبليمون دوبجي ديريكت، نروح نحوس عليها في الجمله اللي قبلها نصيبه. الا كان فيمينا نزيد الاو، الا كان بلوريال نزيد اس، والا كان فيمينا بلوريال نزيد او اس. غادي نديرو تمرين، وبهذا التمرين كي نحلوه مع بعض تفهموا وين تديروا لاكور وين ما ديروش. دروك غادي نقرا لكم التمرين تاع الباسي كومبوزي، نعاود نروح نقول لكم الاسئله اللي تقدر تجي في الفرد ولا في الاختبار على هذه الدروس اللي درناها، ونعاود نولي للتمرين نصحوه. دونك l'exercice écrit les verbes au passé composé. L'exercice 1, nous acheter une télévision. Je tomber de haut. Elle réfléchir avant d'agir. Maman arriver à l'heure. La robe qu'elle achetait est très belle. Ces jolies fleurs, je les trouvées dans le jardin. Les enfants finirent de jouer. Donc ماذا بكم تشوفوا هذا التمرين تحديروه ونزيدوا نشوفوا تمرين آخر، ومن بعد نروحوا للأسئلة ونعاودوا نرجعوا للتصحيح. دونك في الكونجوغيزون في الاختبار ولا في الفرد يقول لك ايكري لي فيرب او باسي كومبوزي. السؤال اللي يجي بعده يقول لك ايكري كوريكتومون لو باسي كومبوزي لو بارتيسيب باسي. سافي دير هو يعطيك لوكسيليير اتر ولا افوار، يعطيك غير بارتيسيب باسي بين قوسين ويقول لك كتبه نيشان. دونك سافي دير يكمل بالاي ولا بالاي، اسكو ندير لاكور مع لو سوجي ولا مع الكومبليمون ولا ما كاش لاكور. نروحو نشوفو. Les habitants ont nettoyé leur quartier. Tu es tombé malade. Les eaux usées que le pétrolier a déversées dans la mer ont causé la mort. La marée noire a empli toute la plage. Donc, هاد les phrases نديرو غير participe passé تاعهم. دروك نروحو نشوفو الأسئلة اللي تقدر تجيني في الفرد ولا في الاختبار. La cause, la conséquence et le but. ينجم يعطيك une phrase، يعطيك جملة ويقول لك souligne l'expression de cause ولا souligne l'expression de conséquence ولا souligne l'expression de but dans la phrase suivante. Donc كي يعطيك جملة يقول لك souligne l'expression soit cause واحدة منهم، يا cause يا conséquence يا le but. أنا لا صبت grâce à ولا car ولا parce que ولا à cause de ندير la cause. إلا صبت par conséquent ولا donc ندير conséquence. وإلا صبت pour ولا afin de ولا dans le but de ندير but. صح. يعطيك تاني جملة ويسطر لك تحت l'expression ويقول لك l'expression soulignée exprime la cause ولا le but ولا la conséquence. أنا تاني نشوف هاد لا l'expression اللي مسطر عليها، إلا صبنا car ولا parce que ولا grâce à ولا à cause de نقول la cause، إلا صبنا le but ندير كل وحدة والحاجة تاعها. صح. السؤال اللي يقدر يجي تاني remplace هادي ولا هادي، ماشي للزوج أنا كتبتهم يعني وحدة منهم. remplace pour par un autre mot qui a le même sens, ou la remplace donc par un autre mot qui a le même sens, ou la remplace parce que par un mot qui a le même sens, يعني بنفس المعنى.
pour ننجم ندير afin de إلا عطاني car ندير parce que إلا عطاني donc ندير par conséquent كل وحدة عندها تاعها صح. كاين سؤال آخر ينجم يقول لي souligne dans la phrase suivante l'expression de cause ولا souligne l'expression de conséquence. سما يعطيك جملة ويقول لك souligne هو اللي يقول لك يا cause يا conséquence يا le but ويزيدك سؤال الثاني حداها يقول لك et indique sa nature grammaticale. Sa nature grammaticale. Donc soit تقول indépendante ولا subordonnée ولا groupe prépositionnel يعني انا دايرينهم كاع قلتهم لكم كل واحد قلتها لك. دونك تحط تقول هذه باغ اكزومبل كوز الا كانت باغ اكزومبل كار ندير car par exemple ma voiture est en panne سطر ونقول c'est la cause. La nature grammaticale نقول proposition indépendante. خلاص نروحوا نشوفوا كاين سؤال اخر ينجم يعطيك pour exprimer la cause choisis l'articulateur qui convient ولا pour exprimer la conséquence choisis l'articulateur qui convient. يعطيك جملة فيها نقاط ويعطيك des articulateurs يعطيك par exemple car donc pour وهو عاطيك لا كوز يقول لك اختار واللي وينه اللي صحيح دير كار. إلا عطاك لا كونسيكونس تختار دونك إلا عطاك لو بوت تختار بور. يعني كل وحده عندها الادوات تاعها لي زارتيكولاتور تاعها. خلاص هادو بالنسبه لي زيكسبرسيون تاع كوز ولا كونسيكونس ولا لو بوت. ينجم في السينونيم والانتونيم السينونيم والانتونيم مازال ما درتش الدرس دوك ندير لكم الدرس نسيته. لو مون سوليني فو دير الكلمه المسطره معناتها صح. لو سينونيم اي لي زونتونيم ماهوش درس صعيب. المرادفات داكوغ لي سينونيم. لي زونتونيم هو العكس. دوك نشوفوا الدرس مع بعض. السينونيم هما دي مو كي اون لو ميم سونس يعني كلمات عندها نفس المعنى. باغ اكزومبل déchet ordure mauvais nuisible polluer salir. هاد لي مو عندهم نفس الطبيعه يعني إذا عطيتك ان نو لازم يكون ان نو. إلا عطيتك adjectif لازم تعطيني adjectif. إلا عطيتك verbe تعطيني verbe. déchet c'est un nom, ordure c'est un nom. mauvais c'est un adjectif, nuisible c'est un adjectif. polluer c'est un verbe, salir c'est un verbe. هادو هما لي سينونيم. لي contraires ولا لي antonymes العكس اللي هما سي دي مو كي ont un sens contraire عندهم عكس المعنى. grand petit monter descendre تاني عندهم نفس الطبيعة. adjectif, verbe, verbe. Donc on peut avoir le contraire en ajoutant aussi des préfixes. ننجم يكون عندي العكس نزيد les préfixes. هذا البريفيكس واش هو؟ يكون devant le mot. البريفيكس دائما يجي قبل الكلمة. عندنا un وعندنا un ir وعندنا des وعندنا des. كيما possible impossible. وين تنديروا em من يكون عندي البي ولا البي ولا الام. Donc هنا ندير اي ام. connu inconnu. obéir désobéir. عندي ما بين الدي والديز ندير من يكون عندي فوايل كيما او ولا اش. régulier irrégulier. هنا ما كاش قاعده باش تقولوا لي وين تنديروا هذه وين تنديروا هذه ما كاش قاعده. هو واش غادي يعطيك سؤال غادي يعطيك يقول لك relève du texte par exemple le synonyme ولا le contraire انت تحوس عليه وهذه بالممارسه باش تحكم هاد يعني هاد التمارين وهاد لي سينونيم وهاد لي كونترير. دونك نزيدو نكملوا مع السؤال. باغ اكزومبل يقول لك relève du texte une reformulation. خرج من النص une reformulation ولا relève du texte une définition. هاد الديفينيسيون ولا الريفورمولاسيون اللي هما قلنا reformulation قلنا autrement dit c'est-à-dire و définition قلنا نلقاو le verbe être. relève du texte la définition de يعطيك كلمه ويقول لك باغ اكزومبل de l'internet. انا نروح الفقره الاولى نسيب l'internet اي ماشي غير نسيب الفعل اتر نروح نقول هذه ديفينيسيون في اي مكان. نسيب الموضوع اللي هو الانترنت ولا لا تيليفزيون ولا لا بوليسيون موراها اي ولا سي. تري بيان. indique laquelle de ces phrases est la définition et laquelle est la reformulation. ينجم يعطيك جملتين ويقول لك وينها منهم définition وينها منهم reformulation. Donc reformulation c'est beau autrement dit c'est-à-dire ou définition c'est beau et ولا سي. نزيدو دونك بقات لنا الاسئله على السينونيم والانتونيم. يقول لك لو مون سوليني فو دير الكلمه المسطره معناها. يعطيك لي شوا يعطيك ثلاثه تاع الاختيار وانت تختار. ولا يقول لك relève du texte le synonyme du mot souligné يعطيك كلمه يقول لك خرج من النص
المرادف تاعها سينونيم ولا لونتونيم، ولا يقول لك دون. كي يقول لك دون من عندك انت، دون يعني دون le synonyme ou l'antonyme. Maintenant, on va voir la correction de l'exercice. Nous acheter une télévision. Acheter ماشي داخل في القائمة تاع être. أنا لازم نخرج بكلمتين. Donc, puisque ماشي داخل في القائمة مع être ندير avoir. Nous avons نكتب le participe passé er رجعه et نروح نشوف دروك عندي avoir. Donc هنا نحبس puisque يكون عندي avoir والكومبليمون دوبجي ديريكت راه بعد الفعل. دونك هنا نحبس. نزيد نشوف جو تومبي داخل في القائمة تاع être. دونك جو سوي تومبي er ندير اي ونحبس باسكو جو مانيش عارفة لا مؤنث ولا masculin. Elle réfléchir avant d'agir. Réfléchir c'est un verbe du deuxième groupe donc لازم نستعمل avoir. Elle a réfléchi IR تولي إي ريفليشي. لو كان تحبس عند خطأ، لو كان دير ريفليشي وحدها خطأ، لازم الاثنين. هذا كاع هو التصريف. مامان أريفي ألور. أريفي داخل مع الأفعال تاع إتخ. دونك بويسك أريفي داخل في قائمة إتخ، مامان مع إتخ اللي هي مامان إي باسكو إل إي أريفي. الأو ندير له إي هنايا بويسك استعملت إتر. هذا البارتيسيب باسي روح يشوف السوجي. مامون سي فيمينا جاجوت أو. صح. لا روب كيل ها هو الكو. لا روب هذا سيغمون سي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. ها هو الفيرب تاعي راه في الأخير. لا روب كيل أشتي إي تري بيل. سما نقولو إل أ أشتي أون روب. دونك لا روب كيل أ أشتي هذا فعل ماشي داخل في القائمة دونك نديره مع افواغ. بصح هنايا واش ندير لو بارتيسيب باسي يروح يشوف لو كومبليمون دوبجي ديريكت اللي هو لا روب ويزيد الاو. تري بيان. نزيد سي جولي فلور جو لي زي. هنايا تروفي سي ان فيرب اللي ماش داخل في القائمة ندير مع افواغ اي باسكو عندي جو وندير تروفي avec er. هنا عندي لي راهي قبل الفعل. هذه لي واش هي؟ هذه كومبليمون دوبجي ديريكت. شكون هو اللي هو هذا؟ سي لي فلور. دونك لي فلور سي فيمينا نزيد الاو وبلوريال نزيد الاس. تري بيان. لي زونفون فينير. فينير سي ان فيرب دو دوزيام جروب دونك ندير معاه افوار. دونك ان في والاي ار اي واللي اي. تري بيان. نروحو نشوفو اكزرسيس 2. Exercice 2, il dit écrire correctement le participe passé. Les habitants ont nettoyé. Nettoyé, نكتب أنا le participe passé تاعي. Et ونروح نشوف واش عندي. عندي avoir. دونك هنا نحبس. صح. عندي تاني le complément راه بعد الفعل. على ذاك نحبس. Tu es tombé. ER ندير A. ونحبس باسكو tu ما على باليش لا فيمينا ولا ماسكولا. هنا les eaux usées que سما هذا سي لو كومبليمون دوبجي ديريكت دونك راه جاي قبل الفعل. que le pétrolier a déversé. انا نكتب الاولى ديفيرسي وندير اي من بعد هذا البارتيسيب باسي يروح يشوف لو كومبليمون تاعي باسكو عندي لو كومبليمون راه قبل الفعل. دونك هنا لي زو اوزي او الماء هو فيمينا ندير او وراه بلوريال ندير اس. بصح من بعد هنا دون لا مير اون كوزي. شكون هما لي اون كوزي؟ لي زو اوزي. دونك هنا لي زو اوزي لعب كومبليمون دوبجي ديريكت. بصح في الجمله التاليه لو كان ندير هنا نقطه تولي لي زو اوزي اون كوزي سما يولي سوجي كوزي اي كوزي كوا لا مور. لا مور هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. دونك هنا لو كومبليمون دوبجي ديريكت راه بعد الفعل دونك نحبس هنا ما نزيد والو بيسك عندي افوار. تري بيان. نروحو نشوفو الجمله الاخيره. لا ماري نوار ا امبليغ. نكتب قلنا دائما الاولا ندير الاي ومن بعد نشوف. عندي ا ولا ماري نوار ا امبلي كوا توت لا بلاج كومبليمون دوبجي ديريكت راه بعد الفعل دونك نحبس هنا. تري بيان. وصلنا لنهايه لا فيديو اللي هي ملخص بروجي دو بروميير اني موين. ان شاء الله اليوم حشيه ولا غدوه بالاكثر نبداو نحط لي سوجي. هذا وعد مني. دونك نقول لكم رمضان كريم وربي يحفظكم ونشوفكم تري بيانتو فيديو جديد.